اليوم غادي نشوفوا الدرس الثاني من لونيتي دي ترانسفورماسيون نوكليير اللي هو نوايو ماس اي انرجي. اول حاجه غادي نشوفوها هي ليكيفالونس ماس انرجي. اينشتاين كيقول لنا بلي اي كور ou bien اي بارتيكول عندها ماس ام غادي تكون عندها une certaine énergie E telle que E est égal à m fois c carré. اي بارتيكول او اي كور او روبو عنده une masse راه غادي تكون عنده une certaine énergie E. L'unité de l'énergie est le joule, l'unité de la masse est le kilogramme et c carré c'est la célérité de la lumière qui est 3 fois 10 à la puissance 8. L'unité de l'état est le mètre seconde moins 1. Puisque cette unité en général quand les particules qui sont rares, le neutron, le proton ou l'électron, les particules les masses ديالهم صغيره. داكشي علاش هاد لونيتي ديال الكيلوغرام ما غاديش تنفعنا ولا ما غاديش تعطينا اون فالور اللي هي ميزورابل. فاش كنقول عندنا اون بارتيكول او ان الكترون باغ اكزومبل اللي لا ماس ديالته دو لوردر دو 10 على بويسونس موان 27 سي اون ماس اللي هي تري بوتيت الا خدمنا بهاد لونيتي ديال الكيلوغرام. داكشي علاش on introduit une autre unité اللي غنسميوها l'unité de masse atomique telle que 1 U est équivalent à 1,66 fois 10 à la puissance moins 27 kg. Donc بحال خدينا هاد لا ماس كامله وعوضناها بواحد U. نفس الحاجه بالنسبه للانرجي قلنا لونيتي ديالتها هي الجول. هاد الجول ما غاديش يعطيني واحد لا فالور اللي هي اكزاكت ولا واحد لا فالور اللي نقدر نتعامل بها في الكالكول. داكشي علاش غادي نخدموا بدوطخ يونيتي دينيرجي اللي هي اول حاجه الالكترون فولت تيل كو واحد الكترون فولت كتساوي 1.6 في 10 أس ناقص 19 جول. عندنا اون اوتر يونيتي اللي كنسميوها لو ميغا الكترون فولت تيل كو 1 ميغا الكترون فولت est égal à 10 à la puissance 6 الكترون فولت. دونك هاد لي زونيتي هما اللي غادي نتعاملوا بهم في لي زيكزارسيس باش نقدروا نحسبوا لا ماس ديال اون سيغتان بارتيكول اولا لينيرجي ديالها. عندنا اون اوتر unité ou une autre équivalence اللي هي 1 U كتساوي 931.5 ميجا الكترون فولت بار سي كاري. دونك هاد لا فالور هي اللي غادي نستعملو بزاف في الكالكول ديال الانرجي. علاش؟ حيت فيها لو ميجا الكترون فولت بار سي كاري. غادي نقدروا نسامبليفيو هاد لو سي كاري هنايا اللي عندنا مع هاد لو سي كاري وما غاديش نحتاجو نعوضو سي كاري بلا فالور ديالها اللي هي 3 fois 10 à la puissance 8. داكشي علاش لا بلوبار دو طون غادي نكتبو ولا غادي نحطو لا ماس بلونيتي دو ماس اتوميك غادي نضربو في 931.5 باش تخرج ليا الانرجي بالميغا الكترون فولت ديريكتومون وغادي نسامبليفيو هاد سي كاري مع هاد لو سي كاري. دونك غادي نشوفو بليزيور اكزامبل في لا سيري من بعد. تاني نوسيون غادي نشوفوها في هاد الدرس هي لو ديفو دو ماس. غادي ناخدو اكزامبل ديال نوايو ديليوم HE اللي عنده A est égal à 4 و Z est égal à 2. الا خدينا هاد لو نوايو ديال اليوم à l'intérieur du noyau عندنا 4 نيوكليون عندنا 2 بروتون و 2 نوترون. الا خدينا لو نوايو هو المجموع وعبرنا هاد لو نوايو بلي بروتون و لي نوترون اللي فيه غادي نلقاو اون ماس اللي هي انفيريور من الا خدينا 2 بروتون و 2 نوترون سيباري وعبرنا لا ماس ديالهم. دونك هاد لا ديفيرونس دو ماس اللي عندنا بين لو نوايو وهو مجموع مع لي بارتيكول او لي نيوكليون وهما مفارقين هو اللي كنسميوه لو ديفو دو ماس. دونك لو ديفو دو ماس كنرمزو ليه بدلتا ام باسكو سي اون فارياسيون اللي الا بغينا نحسبوها كنديرو زد اللي هو لو نومبر دو بروتون فوا لا ماس دان سول بروتون بلس ان اللي هو لو نومبر دو نوترون فوا لا ماس دان سول نوترون موا لا ماس ديال هاد لو نوايو كي اللي هو مجموع هاد لو نوايو ام اكس اللي هو مجموع. دونك هاد لو ديفو دو ماس سي اون فالور اللي هي توجور سوبيريور ا زيرو هي دائما موجبه. علاش؟ حيت دائما كنقصوا لا ماس الصغيره من لا ماس الكبيره. دائما غادي ناخذ هاد لا ماس ديال لو نوايو هو اللي كنقصوه منه اولا كنقصوه من لا ماس ديال لي بروتون او لي نوترون سيباري او بيان لا ماس ديال لي نيوكليون سيباري. دونك هاد لو نوايو ديال الهيليوم اللي فيه 2 بروتون و 2 نوترون باش نقدر نفرق لي بروتون على لي نوترون ديالو خصني نعطيه اون سيغتين انرجي خصو يكتسب اون سيغتين انرجي باش يقدر يتفرق ويعطيني 2 نوترون و 2 بروتون اللي هما سيباري. دونك بويسك
غادي تزادو اون سيغتان انرجي، دونك غادي تزاد ليه اون سيغتان ماس حسب لا غولاسيون داينشتاين اللي كيقول لنا بلي او كتساوي ام سي كاري. دونك هاد لينيرجي اللي كتزاد ليه اولا هاد لينيرجي اللي كيكتسب هي اللي كنسميوها لينيرجي دو ليزون. دونك لينيرجي دو ليزون كنرمزو ليها ب ال، هي لينيرجي اللي خصنا نعطي لواحد لو نوايو ستابل باش نقدر نفرق لي بروتون على لي نوترون. كيفاش كنحسبوا هاد لينيرجي دو ليزون؟ هي لو برودوي ديال دلتا ام اللي هو لو ديفو دو ماس فوا سي كاري. دونك من هاد لينيرجي دو ليزون كنقدروا نخرجوا اون اوتر نوسيون اللي هي لينيرجي دو ليزون بار نوكليون. هاد لينيرجي دو ليزون بار نوكليون كنرمزوا ليها بهاد او اللي هي او ال لينيرجي دو ليزون سور ا. هاد لو رابور ديال لينيرجي دو ليزون سور ا كيعطيني لا ستابيليتي اولا لو نوايو اللي هو لو بلو ستابل، بويسك اولا قد ما كانت هاد لينيرجي دو ليزون بار نوكليون كبيره قد ما كيكون لو نوايو ستابل. l'unité ديال l'énergie de liaison par nucléon هي le méga électron volt par nucléon. هاد l'énergie de liaison par nucléon كتبين ليا كل نوكليون بمعنى كل بروتون اولا كل نوترون شحال ديال الانرجي باش ساهم اولا شحال ديال الانرجي اللي عطى باش هاد لو نوايو يكون بلو ستابل. قد ما كانت عندها اون فالور اللي هي كبيره قد ما كيكون لو نوايو بلو ستابل. دونك باش نقارن لا ستابيليتي ديال دو نوايو يسوفي انني نحسب لينيرجي دو ليزون بار نوكليون ديال كل واحد اللي عنده لا فالور الكبيره هو اللي بلو ستابل. لا كورب داستون هي واحد لا كورب اللي مكلاسين فيها لي نوايو سولون لور انرجي دو ليزون بار نوكليون. كيف ما كتلاحظوا هنا عندنا لاكس دي زابسيس فيه لو نومبر دو نوكليون ا، لاكس دي زوردوني عندنا موان لينيرجي دو ليزون بار نوكليون. قلنا في لا باراغراف بريسيدونت بلي ان نوايو كيكون بلو ستابل الا كانت عنده لينيرجي دو ليزون بار نوكليون كبيره. الا خدينا هنايا هاد لاكس اللي فيه دي فالور نيجاتيف فالا درنا لا فالور ابسولو لهاد لينيرجي دو ليزون بار نوكليون غادي نلقاو باغ اكزومبل بلي هاد لي نوايو اللي هنايا عندهم ابوبري لينيرجي دو ليزون ايتيغال ا 8. باغ كونطخ الا خدينا واحد لو نوايو هنايا غادي نلقاو بلي لينيرجي دو ليزون بار نوكليون ديالو ابوبري 2 او بيان 3. دونك اللي عندهم لينيرجي دو ليزون بار نوكليون كبيره هما هاد لي نوايو اللي كاينين هنا. دونك نقدروا نقسموا هاد لا كورب داستون ل 3 دومين. دونك هاد لو دومين اللي فيه لي نوايو ستابل غادي نسميوه لو دومين دو ستابيليتي. دونك هاد لو دومين دو ستابيليتي كيهم لي نوايو اللي لو نومبر دو نوكليون ا ديالهم محصور بين 20 ou 190. Donc هاد لو نوايو عندنا في لو دومين دو ستابيليتي سو سون دي نوايو ستابل اللي عندهم لينيرجي دو ليزون بار نوكليون كبيره دونك ما توقع لهم حتى شي ترانسفورماسيون. دونك الا خدينا هاد لي نوايو اللي كاينين هنا اللي كاينين في لو دومين ديال ا انفيريور ا 20. دونك هاد لي نوايو اللي كاينين هنايا عندهم اون انرجي دو ليزون بار نوكليون صغيره. Donc ce sont des noyaux instables. باش يقدروا يقربوا لهاد لو دومين دو ستابيليتي ils vont faire une certaine type de transformation. donc في هاد الحاله عندنا هنايا دي نوايو اللي هما ليجي اللي ا ديالهم صغر من 20 بمعنى فيهم peu de nucléons, peu de protons ou de neutrons. شنو غادي يوقع؟ غادي يجيو جوج ديال لي نوايو اللي هما ليجي غادي يتجمعوا باش يعطيوني ان نوايو اللي هو plus lourd ou plus stable باش يحاول يقرب لهاد لو دومين دو ستابيليتي. دونك هاد لا ترانسفورماسيون اللي كيكون فيها دو نوايو كيتجمعوا باش كيعطيوني ان نوايو بلو ستابل كنسميوها لا فيوزيون. دونك هاد لا فيوزيون كتهم لي نوايو اللي هما ليجي اللي ا ديالهم صغار من 20. شو كيوقع فيها؟ دو نوايو اللي هما ليجي كيتجمعوا يسو فيوزيون باش يعطيوني ان نوايو اللي هو بلو لور او بلو ستابل. دونك ناخذ اكزامبل هنايا ديال نوايو ديال تريسيون مع نوايو ديال ديتوريوم غادي يتجمعوا غتوقع ليهم اون فيزيون باش يعطيوني ان نوايو ديليوم بلس ان نوترون. دونك هذه هي لا فيزيون. دونك هاد لا فيزيون باش توقع خصها بزاف ديال الشروط. خصها اون سيغتان انرجي اللي هي كبيره، خصها اون سيغتان طومبيراتور اللي هي كبيره. وهاد النوع من لي ترانسفورماسيون كيوقعوا في لي زيتوال في لو سولاي انسي دو سويت.
دونك بحال هاد لا ترانسفورماسيون كتوقع في السوليل، كيتجمع التريسيوم مع الديتوريوم باش كيعطيوني لي نوايو ديال الهيليوم مع لي نوترون N10. لو troisième دومين اللي عندنا هو فاش كتكون A supérieur à 190. دونك في هاد الحاله كندويو على دي نوايو اللي هما لورد، اللي فيهم بزاف ديال لي بروتون بزاف ديال لي نوترون. كيف ما كنلاحظوا هنايا لينيرجي دو ليزون بار نيوكليون ديالهم ما هياش كبيره، دونك ما داخلينش في دومين دو ستابيليتي. شنو غادي يديروا في هاد الحاله؟ دونك باش يقدروا يقربوا لو دومين دو ستابيليتي خصهم يجيو لهاد الجهه، بمعنى خص لو نومبر ا ينقص، بمعنى لو نومبر دو نيوكليون خصو ينقص. دونك شنو كيوقع؟ كناخذوا ان نوايو اللي هو هنايا اللي هو ان نوايو لورد، كنبومبارديوه اولا كنضربوه بواحد لو نوترون باش كنحاولوا نقسموه ابوبري ويعطينا واحد لو نوايو اللي هو بلو ستابل، اللي عنده لو نومبر دو نيوكليون صغير قل من لو نومبر اللي كان عندنا في الاول. دونك هاد لا ترانسفورماسيون اللي كتوقع هنايا كنسميوها لا فيسيون. دونك هاد لا فيسيون كتهم لي نوايو اللي هما لورد، اللي فيها كناخذوا ان نوايو لورد بحال اليورانيوم كنضربوه بواحد لو نوترون باش كنحاولوا نقسموه ويعطينا ان نوايو اللي هو موان لور او بلو ستابل. ناخذوا هنايا اكزامبل ديال اليورانيوم، كناخذوا ان نوترون كنضربوه باليورانيوم وكيعطيني باغ اكزامبل سيزيوم، كيعطيني الغيبيديوم وكيعطينا 3 نوترون. دونك هذه سي لا فيسيون. دونك عندنا لا فيوزيون اللي كتهم لي نوايو اللي هما ليجي، وعندنا لا فيسيون اللي كتهم لي نوايو اللي هما لورد. دونك هاد لي دو تيب دو ترانسفورماسيون سو سون دي ترانسفورماسيون نوكليير، ولكن ماشي بحال لي ترانسفورماسيون اللي شفنا في الدرس الاولاني. شفنا في الدرس الاولاني لي ديزانتيغراسيون الفا بيتا موان بيتا بلس، قلنا هادو سو سون دي ديزانتيغراسيون سبونطاني اللي ما كيتدخلش فيهم الانسان، كيحدثوا سبونطانيمون، ما كنقدروش نعرفوا لا دات اكزاكت انسي دو سويت. باغ كونطخ هاد لا فيوزيون و لا فيسيون سو سون دي ترانسفورماسيون اللي هما بروفوكي، بمعنى لوم هو اللي كيتدخل فيهم. لوم في لي لابوراتوار و بيان لي سونترال نوكليير وهما اللي كيحاولوا ياخذوا باغ اكزومبل ان نوترون كيبومبارديوه ولا كياخذوا الالكترون اليورانيوم باردون كيبومبارديوه بلو نوترون باش كيعطينا هاد لي نوايو اللي هما بلو ستابل او موان ليجي. دونك هادو سو سون دي ترانسفورماسيون بروفوكي، لوم هو اللي كيتدخل فيهم. باغ كونطخ لي ديزانتيغراسيون اللي شفنا في الدرس الاولاني سو سون دي ديزانتيغراسيون سبونطاني. هذا هو الفرق بين فيوزيون مع الفيسيون ومع لي ديزانتيغراسيون اللي شفنا قبل. اخر باراغراف عندنا في هذا الدرس هي لو بيلون انرجيتيك دون رياكسيون نوكليير. سوبوزون بلي عندنا اون رياكسيون نوكليير فيها x1 مع x2 وكيعطيني x3 مع x4. بغيت نعرف لو بيلون انرجيتيك ديال هاد لا ترانسفورماسيون. اول حاجه خصني نحدد هو لو بيلون ماسيك. لو بيلون ماسيك كنرمزو ليه بدلتا ام. اتونسيون هاد دلتا ام ماشي هي دلتا ام اللي شفنا قبل اللي هو لو ديفو دو ماس. هاد دلتا ام سي لو بيلون ماسيك اللي هو لا ديفيرونس انتر لا ماس فينال ديال لي برودوي موان لا ماس انيسيال اللي عندنا في لي رياكتيف. دونك في هاد الحاله غادي تكون عندي لا ماس دو x3 بلس لا ماس دو x4 هي لا ماس دي برودوي موان لا ماس دي رياكتيف اللي هو x1 بلس x2. دونك هاد لو بيلون ماسيك يقدر يكون بوزيتيف يقدر يكون نيجاتيف على حساب لا ماس ديال x3 و x4 واش هي اكبر من x1 و x2 او لا صغر. Par contre le défaut de masse كيف ما قلنا c'est une valeur اللي هي toujours positive. فاش كنحدد لو بيلون ماسيك نقدر نحسب لو بيلون انرجيتيك اللي هو دلتا او كي تيغال دلتا ام فوا سي كاري. دلتا ام اللي هو لو بيلون ماسيك فوا سي كاري اللي هي لا سيليريتي دو لا لوميير. دونك هاد لا سيليريتي لا بلوبار دو طون ما كنستعملوهاش حيت كيكونوا عندنا لي ماس اون يونيتي دو ماس اتوميك كنضربوا هاد لا ماس في 931.5 ميجا الكترون فولت بار سي كاري وكنختزلوا هاد سي كاري مع سي كاري اللي عندنا في ليكسبريسيون. هاد لو بيلون انرجيتيك نقدروا نحسبوه بهاد لا ريلاسيون الا عطاوني لي ماس في ليكزيرسيس. سينو الا عطاوني لي انرجي دو ليزون باغ اكزومبل عطاوني لينرجي دو ليزون ديال x1 ديال x2 ديال x3 ديال x4 فهاد الحاله لو بيلون انرجيتيك هو لينرجي دو ليزون انيسيال ديال لي رياكتيف
moins l'énergie de liaison finale ديال les produits. Donc نردو البال بالنسبه لي ماس ولا بالنسبه لو bilan énergétique en fonction des masses كنديرو la masse finale moins la masse initiale. الا عطاوني les énergies de liaison كنديرو les énergies de liaison initiale moins les énergies de liaison finale. اخر حاجه هي l'énergie libérée par le système كنرمزو ليها ب E libéré اللي هي la valeur absolue ديال delta E. donc كنحسبوا le bilan énergétique وكنديروا ليه la valeur absolue باش كنلقاو la valeur ديال l'énergie libérée. donc هنايا حاولت نلخص الدرس les relations nécessaires ولا les notions nécessaires اللي خصنا نعرفو غادي نخدموا les exercices من بعد في la série باش تفهموا اكثر.